السلام عليكم، ما تنسوش الاشتراك في ال chaîne، برشا جامات، تعملوا لي abonner وكل جمعة جديد. واليوم باش نحكيو على السباق، قبل نبداو نحكيو نعملوا الكل وما تنسوش. رجعنا لكم اليوم باش نحكيو على انسان يحكي على الفريب، عليه فريب في حاجة نخدمو على رواحنا خويا، ندخلو في فلوس ومنا في العب قطعت الزبلة عليه، قطعت الزبلة. نحنا نخدمو ندخلو في الفلوس، يعجبكم انتم الوضع كيما الانسان هذايا، هاي تفرجوا فيه، هاو كيما الانسان هذايا، هاو تو باش تدخلوا، تو باش تدخلوا تو. علاش طيح قدرك هكاك قطعت الزبلة وتفرطوا من الفريب؟ يعجبكم انتم الوضع، معناتها واحد اللي عنده فلوس واللي عنده الفلوس وعنده كلاب يحكي علينا نحن قطعت الزبلة، هذيك فلوس يا انسان، ماناش قطعت الزبلة. بلا خذهم انت الفلوس، معناتها حوايج جدد كل تحب عليهم انت، نحن ما ناخذوهمش. على الاقل نحن رجال وندخلوا في الفلوس، نبكي على همك انت كل ننسى. لو عجبكم انتم الوضع هذا تفرجوا الفيديو اللي من بعد. حتى مشيتوا كل ننسى وتحكي على نحن، احكي على مشيتك يا انسان، يا انسان احكي على مشيتك يا انسان، لان نحن رجال نمشوا normal. قطاس الزبلة القطوس الشب منك يا قطوس، مزيان فيديوهات باش نرجعولكم. واول حاجة كان جيت تنجم قاعد بحذا quatre تنسي، مش بالعربي، مش نقول لك 40 quatre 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 في عينيك يا فس. تحكي على العباد اللي يحكي علينا نحن ما نرخلوش، لا ما تحكيش العباد، نحكي انا ليه ومازال جديد. बिल्कुल अफीम धीमे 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 सेट मेरा सीना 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 सीना. شن في الولد في بالي بيك مسدود انا ولا في بالي بيك مسدود، مش فيه الورد، الورد شب منك لحيتك عملك البربيش، نحشم على روحي انا كي نولي كيك. فهمتيش تونس كيفاش خلقتكم انتم الانسان هذاك؟ والله انا نعرف كيفاش خلقتكم، والله انا نعرف كيفاش خلقتكم. حتى الغنية اللي غنيتها مارقة، اسمع في الغنية. كيما خيبني ما تتفرجيش، سكبوا دور وانت كبريش، على قش الفريب تعيش، وتحبني نقولك ايش اللي بديش. مخيبكم مخيبكم مخيبهم مخيبهم مخيبكم مخيبكم مخيبهم مخيبهم مخيبكم مخيبهم مخيبكم مخيبكم مخيبهم مخيبهم مخيبكم مخيبكم مخيبهم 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 مخيبهم. توا ذيك اغنية كان عجبتكم بالله تنسوش تعملوا abonner، يا ربي يا ربي abonner، يا ربي يا ربي اعملوا له abonner، فزت ذاك abonner. انا ما عليك قطعت الزبلة ودي، والله على قد السما مرة نرجع لك double و triple، والله قسما بالله. ونقولكم bye وفي اللعب لهنا، وما تنسوش اشتراك في ال chaîne وعملوا جمعيات وفازات، ما تنسوش يا ربي اشتراك وفازات ومش سمعكم غنات. جيت للدنيا اول مرة بكيت، خفت كيف طحت وزدت في اول خطوة مشيت، فرحت كيف نطقت، فرحت كيف حكيت، زاد فرحت كيف مرضت من بعد الشدة بريت، فرحت كيف كنت ما حسبك يا امي، فرحت كيف رضعت من الزرع عامي، فرحت لما تعبت، فرحت لما بكيت، لما فيك الدنيا نسيت وكي قلت لها يا امي، نحبك برشا امي لك الدنيا امان، دم وانتي روح وانتي عمري يا مان، ان شاء الله نوفى قبلك وسامحني يا مان، ما تخوش عليا راني ولدك يا مان، كنت تحب تزار كيك تولي غبار، ولا حدا لازم يكون كيف اللازر، ولدك راني تعبت، ولدك راني حلت من الزير، راني كبرت راني نحب نعبر. bye bye.